معقولة رئيس وزراء الناصريه بهذا الحار اكو مناطق ما تجيها مي؟ زين والكهرباء شنو معناتها؟ زين يعني والكهرباء؟ لا بس شوية، شنو معناتها هسه الناصريه ما فيها مي بهذا الحار؟ احر هسه اكثر منطقة بالعالم الناصريه، درجه الحرارة بها اعلى درجه حرارة بالعالم. شنو رايك انه ماكو مي بالاساله بهواية مناطق بالناصريه؟ ليش؟ اصفن بيها شوية. ليش؟ اكو بيها خيم واكو بيها ناس عندهم دراجات وعندهم ستوتات بالشارع، بس ما بيها مي. يعني واحد كاتله الحر والكهرباء ماكو ويجي يلقى ماكو مي بالناصريه، ليش يعني مثلا؟ هسه هاي الك هاي الك انت شخصيا، وانت تدري الناصريه شنو؟ تعرفونها كل زين، انتم كسياسيين تعرفون شنو الناصريه، وانا رجال ابن الناصريه واعرفها قبلكم. بركان ثوري. ها، فانتبهوا شوفوها ليش ما بيها مي؟ واحد من عندكم يخابر على المحافظ، يخابر على المسؤولين هناك، على البلدية، على شوفوا ليش ماكو مي بهاي المدينة؟ صفنوا شوية، صفنوا شوية، فكروا، لا يغركم هذا القعدة مال ائتلاف ادارة الدولة وهاي ما ادري شنو هي. والله.